كونس كجيبه جودة دقيفة أجران كجيبه جودة ربي نبرسيسه نبي محمد ربي بس علمه دقيفة قربا إفين شودي سوشيال ميديا رجعت نبي محمد ربي رامبرن جبريل تسبرسيسه علمه شديد القوى نرجع كان إم بيتو جبريل قويدو حمزة وانا سيداون سيود جيمفان أوانسي نرجع فدو قربا كلام القرآن بيكون داوتي مال بيتا والله واتكم بيت حمزة نرجع فدو يوم قرآن سورة كسيبة كارون ده أتشاب ستيك قرآن بيكون عن جنة إم بيكون عن جنة قرآن بيكون عن جنة قرآن بيكون عن جنة سينغابا وانسي أوكي إنيو ربي دفيس برسمو نماز برسيسه ربي نبرسيسه قرآن ربي قبويس برسيسه دلديتي ساتي نبرسيسه قبويس برسيسه دلديتي ساتي نبرسيسه قبويس برسيسه إنجا ده قربا أبو دلديتي ساتي نبرسيسه إني بخ ربي ندنديا ربي سجرا وسان نوجيسا وانجا ده إنيو تو إنيو جل تيسه كراتي شيء ركرات أوكي رجيفر أيه سيفين بسات رجيفر سيفين بسات رجيفر دو كجيبك والله لما كان كلام سرق نبي محمد شوفر دو قرآن واتكم بيت قرآن الرواق قرآن بيت والله سورة فاتحة كرون دندي نرجيفر دو وان نبي محمد جبريل الله برته جبريل نبي محمد برسيسه رجيفر دو والله لك كيف كان التيمنا مكا سجودك أباتني القرآن ربنا كبر رجيفر دو نبي محمد صحابته برسيسه صحابوني صحابات أبو تابين هجلا سبحان الله جل قرآن بيت غافة بركة خطو غافة بركة أوكي عندك اسمه ما نمان رب برد اسمه بيكون صحيح اسمه إم بيتو كمان تيك توك غافة قرآن بيتو آيات كتب فيديو كيسي همزة سالفردو وان سجد دغ انكاو ربي ران انكاو خيس دغ مي سكندي تكناكن مي غوبزي يا كيرو كين سكند تكناكن يا شيخ خين يا غوبزي تكنا دغ يفدو يا شيخ مي سكند تك ايو لا كي يمر محمد كبجر محمد ريبوس مين دغ يفد دغ يفدو ان والله شيخ خيتي والله سيمبرس واتكم بيتو والله انا سيمبرس واتكم بيتو اوكي نبرس نيمبر والله سراين برد يو بيت وان سجد دغ يفدو قرآن مدرسة من تكراتي في شيخات القرآن رفيت تقف نايمي هذا ربي رايم برد جو تاي بنتين وكنا جتو والله همزة ربي رامس يقول إندمين قرر جيب تجرتو يوم ويت نقولهم بويتين ديما نعم سيقول أيه همزة قرآن برد نبي قبرهم سودن دومي تأمبليس ربي بليس أبو سانسين جن نبون سانسين ترى سيقبرهم سندرو baga sigode amni gabru mas namsa sijere njo ansa yo barachu fete sim barsa yo barachu wallahu khair yo kana tese satamuruna bil ibnu mashallah salam saya umman siarke fitadde sirra baga baradu khoto rabbin zillis naam وانت جبر خيسف ستعمرون بالكفر بعد اذا انتم مسلمون قرآن كان جر هنجو قرآن كاس إنك عارفه جقوبه والله جلسا سويته إن بيت قرآن أسنورا لا جلسا سوا نعم والله قرآن راكم ما كره ما هم زاكره بارك الله فيكم آيات بكنا كلا يجراني يا جماعة لحظة إن دندو كرو إن كرو إلا ما قلتك ولا جفدا إلا قلتك بس بارك الله فيكم دقيقة والذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه ربي سبحانه وتعالى كسواجه ولا جفداتي إلا ولا جفداتي أسجلنا مكما في دبشان تجرا وان وللرافض النتوك وللتعاسوين بارك الله فيكم أمرين دي وان الرتي مجادلة الرتي والقنومتي فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول ربي سبحانه وتعالى كان من جل إيجا إسلامنا نمتوك إسلامنا همتي طبيعان المنما اختلاف الرتك الأمم طبيعانا كربي ننجدت ساقمي برد ربي نبرسيس ربي مدرسة قمي سبرسيسة مدرسة النور قراته قرآن تمرته وي أجايب أبو ربي كان نبرسيس والله وما ترى ساعات الأم ذاتها كنا نقول ربي نبرسيس إنجاز جرمان نبرسيسة مدرسة النور تبرته مالين جنسون مدرسة النور تفسيره برته ربي نبرسيس اوكي تفسيره قراته سدي نمني واي امنتي راسو ديمنا بكم سرتي نمني كلام كان تولچو اني بكم سون قبان سو جيني فينچونكوكا طيب ديم خبره
اوكي تفسير قراته تفسير قراته اين قراته ربي نقرا سيسن جيبر شيء قراته شيء تناي مخر قراته ابو ربي نبرسيس ربي نبرسيس اني صبر ربي ما نبرسيس ربي نمر ربي نبي راني كرا علماء راني برد ملي ربي راني لكن برد خجبت ان الله على كل شيء قدير ابن حسين ميت فوا يعني اوبسي سنتون رقبه ربي واوندر دنديا انا برسيس اوكي ايه ربي نما ربي برسيس اركرني نما نمن برسيسين اركنه نما ربي برسكوني ربي ابن حسين سيبه كنا ان شاء الله امزان نما تكر رامبرني رسول رامبرني علماء رامبرني صحابه رامبرني ابو انا علماء يديرو هيا يوم هتنا رامبرني علماء جراسه علماء الرجاء irrecha makan deh mas irrecha makan deh mare ho jecha olte marufte sin number etta Allah ya uza aye okay tipuba wallahi jenna ka diya tajibana ra kai jenna no indera akas jadan ka warre guda ko bar takbir ta labbaik allahumma labbaik kana majalu anin jenne bar mare ho afan oromo ni beita shartiin ajjeesan qofa waan irra dubbatu jirru qofa ta'uu qabu waan biraa minna asoinaan kuteen yeroon qabu طيب شرطي وما حاجه ما انا في استاذ ماما بيان رو الفيلم من قفه توقف آيات القرآن سورة المائدة يجوا خايت وباتم يسدي سن الرجل سيقلتمي يو آيات القرآن ابن حسن أناتي ما إني يرو وان الرت والأمن واقف ربين قرآن خيست دبته جراج أشر جرة بكت واقف ربين قرآن خيست دبته دي جاني قولين دبته جيمني أنا سوى لناس يتنيلين دقي نيمان أكما سينين أكما رفيني وان الرت والناس ولي أجندا قرآن فيديو يسات أقرر واقف ربين قرآن خيست دبته جري سورة مائدة أقرأ نفسر جاني بكت واقف ربين قرآن خيست دبته ناس كن جاني رانو قافدا برسل اندرا نمي واني ناس وتوكو آداب مصادر التشريع برباچيسا كان مان والكيت ما وزك وان كيسي نتوكو متي